سهل يا قلبي. هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم بارد هلا بيك هلا يا بعد روحي اشرب طبيعي جايه اشرب طبيعي جايه يا زين يا زين ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا طبيعي طبيعي سكته والله سكته مشيني ما حكيت يا ولد طبيعي زين وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير حبيب يلا اخوي شلون تحيي؟ راس ثاني جبنا حبيب راس ثاني هلا بالنسبه للبقره وين احمد؟
نساوم لا وحق دم الحسن. احنا مشاية طلعنا عن ثبات وعن يقين، والله ما تقدر تردنا لو جيوش العالمين. ما نريد لا وحق بارينا، ما نريد واحنا عابس بينا، وعلى الطريق نبات غصبا على الشمال، وعلى الطريق نبات غصبا على الشمال. وانا معروف بوفاي واللي يشهد بالحري، يعني ما بايع ضميري مثل دين السامري. عالعهد ثابت ولائي وانا اصلا جعفري، عالعهد انا باقي وياه، عالعهد كل سنة عندنا رواية غصبا على الشمال. كربلاء وقامت تنادي وين احباب القلب، شلون نسمعها تنادي وما ندوس على الدرب. والله لا يمنعنا واحد نقلب الدنيا قلب، ابد ما يبرد قلبنا الا بالحضره نطب. النطوب ترتفع راياتنا، من نطوب تعتلي صرخاتنا، ما نترك العزيات غصبا على الشمال. اي ما نترك العزيات غصبا على الشمال. كربلاء هي الغاية، كربلاء قبلة المشاية، نرفع الرايات غصبا على الشمال، نرفع الرايات غصبا على الشمال، غصبا على الشمال. هي الغاية على الشمال.
ما طلعنا على السلام على تروح 100 جنيه تروح
ما فيش منبر ها؟ ما فيش منبر صوت بعدك